على مدار التاريخ جرى تصميم الوحدات العسكرية الخاصة لتكون بمثابة رأس الحربة في مواجهة المواقف الأكثر تحدياً. هي الأنظمة العسكرية الأقوى، الأكثر تدريباً، والأعلى تجهيزاً في العالم. في هذا الفيديو سنأخذكم في رحلة لاستكشاف بعض من أعظم القوات الخاصة في التاريخ الحديث، ونركز بشكل خاص على قوة عربية عظيمة تمتلك تاريخاً مبهراً وقدرات لا تضاهى، القوات الخاصة المصرية. لكن قبل الغوص في التفاصيل، دعونا نبدأ بإلقاء نظرة على لوحة المشهد الدولي. تحتل القوات الخاصة مكانة مرموقة في الجانب العسكري، وكل دولة تسعى إلى تشكيل وحدتها الخاصة التي تعكس أسلوبها الفريد في التدريب والقتال. على سبيل المثال، عندما نسمع كلمة دلتا فورس، ربما أول ما يخطر ببالنا هو العمليات السرية التي لا تخضع لأي قيود. الوحدة الأمريكية التي تم تأسيسها سنة 1977 تتعامل مباشرة مع أكثر المهام تعقيداً: تحرير الرهائن، مكافحة الإرهاب، عمليات الاستطلاع العميقة. هناك حين نوكاغ والهيدا على الساحة. القوات الخاصة البريطانية ساس، مغامرون لا يخشون المستحيل. يتم اختيار أفرادهم من أفضل ما يمكن أن تقدمه القوات المسلحة البريطانية، ويعتبرون مرجعاً في تصميم تكتيكات القوات الخاصة حول العالم. لكن السؤال الذي يدور في الأذهان هو: كيف تقف القوات الخاصة المصرية بمواجهة هذه الأساطير العالمية؟ ما تعني القدرات، التدريب والخبرة؟ لننتقل إلى محور اهتمامنا الأساسي، ولنبدأ بمعرفة التفاصيل. القوات الخاصة المصرية، وتعرف أيضاً بالصاعقة، تمتلك تاريخاً وإنجازات تجعلها واحدة من أفضل وحدات القوات الخاصة في العالم العربي. تم تأسيسها خلال فترة الخمسينيات، وكان الهدف الرئيسي هو تطوير نخبة قادرة على القيام بعمليات استثنائية تتجاوز قدرات الجنود التقليديين. يعتبر أفرادها أيقونات في التحمل وشجاعة بلا حدود، فهم يمرون بتدريبات جسدية ونفسية تفوق الخيال. من عمليات في الصحراء الواسعة إلى مهام داخل المدن أو حتى تحت الماء، يتعاملون مع كل تضاريس الأرض بأسلوب محترف. لكن ماذا يجعل الصاعقة المصرية مميزة بهذا الشكل؟ هو قدرتهم على التنفيذ السريع والدقيق تحت الضغط. في السنوات الأخيرة، أشادت العديد من الدول والمراقبين بقدرتهم على مواجهة التهديدات الإرهابية والعمل على تحقيق الاستقرار في أصعب المناطق. لنتحدث قليلاً عن التدريب. جنود الصاعقة يخوضون مراحل عديدة من التدريبات الشاقة التي تتراوح بين التأقلم مع المناخ القاسي، اجتياز مسافات طويلة بأوزان ثقيلة، ومواجهة سيناريوهات تتطلب اتخاذ قرارات فورية. والنتيجة: جندي ذرعة التحمل، التكيف والتفوق في أي موقف يواجهه. على صعيد العلميات الدولية، برزت القوات الخاصة المصرية بشكل ملحوظ. مشاركتهم في مهام حفظ السلام والإغاثة الإنسانية أظهر صورة مشرفة للعسكرية المصرية. وهذا يوصلنا إلى النقطة الأهم: المقارنة مع دلتا فورس. نعم، هنا وجه شبه بين الصاعقة ودلتا فورس. كلاهما يتميز بالقدرة الإدارية على العمل بسرية تامة، تنفيذ عمليات معقدة واحترافية تجعلهم قادرين على التعامل مع الأخطر خلال وقت قياسي. لكن الشيء الذي يعطي الصاعقة المصرية طابعها الخاص هو ارتباطها بتاريخ طويل من الدفاع الوطني وتطبيق تقنيات قتالية تتناسب مع إيجاد حلول للتحديات الممتدة عبر العصور، وخاصة في بيئة الشرق الأوسط الصعبة. ولكن ماذا عن الكفاءة مقارنة بدلتا فورس؟ دعونا نوضح. قد تتفوق القوات الأمريكية في التكنولوجيا والابتكار، بينما تبرز القوات المصرية في التكيف مع الظروف الحقيقية التي يواجهها الجنود على الأرض. وهنا يظهر جوهر الفارق: تجربة عملية ميدانية مقابل منهجيات مبنية على التفكير الاستراتيجي. ومن هنا يمكننا الإجابة عن سؤال المشاهد: من الأقوى؟ ليس هناك إجابة قاطعة، فكل وحدة تتميز بطريقة فريدة. دلتا فورس رمز عالمي للتدخل العسكري المشفر، بينما القوات المصرية
هي عنوان للقوة العميقة التي تنبع من تاريخ وجغرافيا بهما تحديات حقيقية. وفي النهاية، إذا أردنا تلخيص الأمر، فإن القوات الخاصة حول العالم تمثل أجمل انعكاسات القوة البشرية المقترنة بالابتكار والذكاء. وبالنسبة لقواتنا العربية، يبقى اسم الصاعقة المصرية محفوراً في صفحات التاريخ كدليل على امتياز عربي في هذا المجال. شاركونا في خانة التعليقات. ما رأيكم في قوة القوات الخاصة المصرية؟ وهل تعتقدون أنها تستحق مكانة أعلى على الساحة العسكرية العالمية؟ ننتظر آراءكم.